هلا حبايبي، شلونكم؟ شو صاركم؟ شايف زين. اليوم شلون نطلع قناة، شلون نسوي لك قناة. هسه شوفوا، انا عندي هواي قنوات. تانو، اصبروا اصبروا اصبروا. هسه جاي يحمل. صبروا شباب بنات، تردون تسوون قناة ثانية، ثالثة، رابعة، خامسة، بس شنو شباب؟ لازم تشتركون بالقناة وتخلون لايك. هسه لازم تسوون انشاء قناة، تدوس الجواه، تدوس اسم القناة هاي فوق اللي ثاني، تكتبها قناتك تريدها، شو اسم قناتك تريدي. أنا سميتها أسئلة رياضيات. التالي، يدوس التالي. اليوم يا يوم صرت انت، ويا شهر، ويا سنة، يا عام. تريد مؤنث، ذكر؟ أنا أخذيت مؤنث. تسوي شهر، يا شهر كان من الثاني يعني، ولازم إلا تكتبون 1990. إذا ما كتبتوا 1990 ما يصير. هسه لازم تسوي أي شي مؤنث، ذكر، سووا كيفكم. دوس التالي وتضغط على أول وحدة، تضغط عليه. صبروا، التالي جاي يحمل. كلمة المرور كتبتها ورجعت لكم. دانوني رقم الهاتف راح أخفيه، طبعا أكو ناس تبوقه. هسه هنا وهنا هسه صارت. هسه شباب تدوسون التالي، هاي جوا. هسه طلعت لكم القناة، تدوسون التالي أو أوافق. هاي المنامة أشوفن بس ترحون يجيبكم على مثل جاي يحمل، بس هو هيك بوحدة صار عندي نقاش شكل بوحدة صار. هسه أنا قطعت الفيديو لأنه مشكل. هسه صارت ندخل على أنت بعد كلها تعرفه وتروح على القناة. هسه ما راح تصير القناة عندك لحد الآن، أسئلة رياضيات، بس بعد ما صارت عندك قناة. دوس على القناة، دوس إنشاء قناة. عافية، صارت هسه قناة. ادخل على أنت، وإذا تريد تبدل حساب هسه أعلمكم. تدوس على هاي تبديل حساب، أقوى تشغيل فوقها تبديل حساب، يطلع لك ذني الحسابات. هذين الحسابات ملاتي، وحدة مستر خروج، وحدة عالم الفرح، وحدة أفلام أمير، وحدة أسئلة رياضيات، وسلسلة ماينكرافت. روحوا اشتركوا بهن كلهن. وشباب إذا عجبكم هذا الفيديو خلوا لايكات، فجروا زر اللايك. هسه تريد تغير الصورة، اكو هواي وادم يغيرون الصورة.